مرحبا، كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا الحمد لله. فيديو اليوم بعنوان ليش قررت بلش على يوتيوب. رح لكم، okay رح لكم، رح نبلش. ليش قررت عن جد بلش على يوتيوب؟ ليش عم عيد الجمل انا؟ يا الله استغفر الله. المهم انا قررت بلش لانه حسيت حالي ما عم اعمل شيء مهم بحياتي، يعني انه انا عن جد بحب صناعة المحتوى بس ما عم اعرف كيف بدي بلش. يعني انا هذا المجال قسما بالله كثير بحبه، كثير بحب صور واحكي ومدري شو وجيب ام العيد، بس ما عم اعرف كيف بدي بلش. قام قلت شو هلا، انا كنت من فترة، نرجع الاحداث شوي لورا، هذا الحكي صار كان معي من سنة انه انا ما عم بعرف كيف بدي بلش. قام شو قررت اعمل؟ قلت خليني انشر، بلش فيديوهات على تيك توك قصيرة. المحتوى قلت ما بعرف شو هو، بس قلت خليني احكي عن المشاهير، علق عن المشاهير، وبلشت اصور والله. وهيك شوي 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 الحمد لله جمعت 25,000 على تيك توك. هون انا كنت طول الوقت مصدوم انه عندي قبول، عالم حاببتني الحمد لله، يعني شي عم اعمله حلو. بعدين شو صار معي حزركم؟ هون النكسة، النكسة اجتني. تزع تليفوني، صرت بالجامعة، صار معي شغلات كتير مو منيحة. حتى بهي الفترة أنا انعزلت عن كل العالم، يعني صدقا ما حكيت مع حدا، لا رفقات ولا أصدقاء، لا رفقات جامعة ولا رفقات حدا ولا حدا. صرت بس أنا بدي ركز على التيك توك. تزع تليفوني وخسرت الجامعة وما بعرف، حسيت حالي بعدين فت بصدمة. يعني صار لي 3 شهور فايت بصدمة لحتى ما بلشت هلا اصور مقاطع على اليوتيوب. ما بعرف ليش هي الصدمة فت فيها، بس حسيت حالي فت باكتئاب، ما اعمل شيء منيح، طول الوقت قاعد هيك عم اتفرج على فيديوهات مشكل ملون، لا YouTubers لا TikTokers، عند شوي على التيك توك، شوي يوتيوب، شوي انستغرام. صراحة بس اكثر شيء فيديوهات اليوتيوب بحسها شوي مفيدة. وهيك ضليت طول الوقت على الريلات، ما اعمل شيء منيح حياتي ولا شيء مفيد. حتى حسيت تخبط، كنت هيك قاعد وقاعد بس هيك ماسك التليفون وعم بلعب. طبعا العاب، ما بحب الالعاب، اللي ما بيعرف انا ما بحب الالعاب ابدا، يعني انا مو من team الالعاب ابدا ابدا ابدا. ما اطلع اشوف حدا ولا احكي مع حدا من رفقاتي ولا شيء، وحده كانت. هون حسيت حالي انه لازم بلش بشي، ما لقيت غير قلت خليني بلش بتصوير فيديوهات على يوتيوب. قلت بركي بطلع من ال mood الاكتئاب. لهلا ما في محتوى معين على بالي اعمله، ما في شي، كله مخبط، كله ملخبط، كله مخبص. بس مبسوط انا هذا الشيء مبسوط. يعني يمكن الفيديو ما يشوفه ولا واحد، شوفوا انا لحالي من حسابي ال fake كمان، بس انا مبسوط عادي، مو عم اعمل شيء بحبه. وهيك هي الفترات كلها. بس ما بعرف يا اخي، الاكتئاب ما بقدر اشرحه، صعب كثير كثير، صعب وبشع كثير. يعني بحس حالي مو قدران اعمل شيء غير اني بضل امسك التليفون عم اقلب الفيديوهات وهيك اتفرج على العالم اللي وين بأدي وين صاروا وازعل. هلا يمكن المقارنات دائما غلط، بعرف انه انت ما فيك تقارن حدا بحياة حدا تاني، لانه ليش؟ ليش؟ لانه هو عنده حياته وعنده اسبابه وعنده ايجابياته وعنده سلبياته، وانت عندك حياتك وعندك ايجابياتك وعندك سلبياتك والله. فما فيك تقارن حياتك بحياة غيرك. بس انا الحمد لله هلا اقتنعت فيها، اخر فترة ما كنت مقتنع فيها باخر شيء ابدا ابدا ابدا، وهي اهم شغلة اقتنعت فيها. واقتنعت بالشغلة الثانية كثير منيحة، انك تآمن انه خطط الله دائما احسن. يعني انا لما بتذكر لما حكيتها نارين بيوتي لما فازت بجائزة المؤثرة المفضلة بال Joy Awards، انه شو، انه دائما خطط الله اجمل. والله العظيم حسيت انه اللي صار معي مشان فيه واستيقظ، انه دائما شو ما يصير معك تأكد انه اللي كاتبه الله هو دائما احسن من اللي انت بتفكره وانت اللي بدك اياه. وهيك وصار معي كثير مشاكل. يعني انا اخر كم شهر كان عم يصير معي مشاكل، اوه هيك هيك جبال. بس هلا الحمد لله مرتاح كتير ومبسوط وممتن لرب العالمين كتير. ايه وهيك حس حالي على صرت مرشد نفسي. المهم فرجيكم اليوم اللبس. انا هلا لابس، بعد شوي بدي اروح على الشغل. هذا القميص جايبه من البقالة، ما بعرف شو يعني بقالة. هلا بقالة هي ما بعرف اذا في بكل، هلا بقالة بالسوري يعني هي اواعي مستعملة، ما بعرف اذا انه عندكم بتسموها بقالة ولا ما بعرف شو بتسموها، بس هذا قميص بقالة. هي الكنزة كنزة اخي، صغرت عليها عم اخدتها. هذا البنطلون فرجيكم اياه، هذا البنطلون كمان بقالة، جرابات عمي مثل بحركات البنات، استغفر الله، جرابات مو بقالة. ايه فهيك. وفي هاد بدي البس فوقهم جاكيت لفرجيكم اياه كمان. هاد هاد بتعرف شو عبالي البسه مشان اصور فيه ال vlog. هاد كمان جاكيت بالي، بس كثير حلو. يعني اليوم اللبسة عبارة عن رمادي واسود وابيض، وهذا اللون جردوني، يعني بين الرمادي والاسود، ما بعرف شو اللون، ما هيك اسمه جردوني. هيك والله. كيف الكشخة؟ كيف؟ كثير بحب كلمة كشخة أنا. كيف الكشخة؟ حلو صح؟ فرجيكم إياها هيك. بتعرفوا بدي فرجيكم شغلة حلو صح؟ المهم وهيك، شو هيك خلص بس بدي فرجيكم شغلة مهمة، انه ما تغركم المظاهر. صح انا هلا وراي انه اوه شوف هون وراي شو حلو الخلفية ومدري شو، وراي كله زبالة ووسخ، رح فرجيكم اياه مشان ما تغركم المظاهر ال fake تبع انه اوه شوفوا هالبتقولوا يمكن اوه شو نظيف ما شاء الله. فرجيكم الكركبة، فرجيكم. طبعا انا هون بعدت الكرسي وهدول الاغراض مشان التصوير. شوفوا الخلفية اللي وراي، تخت طبعا لهلا مو ضابه، صار العصر ولهلا ما ضبيت تخت، لانه شو بآمن انا؟ انه اذا بدي ضب التخت، اذا انا بدي ضب التخت okay، بعد كم ساعة حارجع انام عليه، اتصرف بذكاء وليس بجهد. هي كل فيديو بدي اقول لكم اياها. النسكافيه شربته وما غسلته لهلا. هون اغراضي شايف كله منكوت، فالخلفية هي اللي عم تشوفوها هي خلفية fake مش حقيقية وهيك. ما بعرف الفيديو حاسه مخبص، لا له لا مو معروف شو هو، بس انه هيك هيك فيديو هيك. ايه وبس. الحمد لله على كل شيء، كونوا ممتنين لكل شيء الله اعطاكم اياه. وبدي اقول لكم اخر شيء، صلوا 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 مليون صلوا و bye، لانه الصلاة هي النجاة الوحيدة لكم. و bye.